أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي. في إطار استعدادات لفروض المرحلة الرابعة لمستوى الثاني ابتدائي، سنرى اختبار الثاني للدورة الثانية مكون الاستماع والتحدث. إذن غنشوفوا واحد الاختبار، يعني الفرد الرابع في السنة، أو الاختبار الثاني للدورة الثانية، مادة اللغة العربية مكون الاستماع والتحدث. إذن بالنسبة لهذا الامتحان فهو للمستوى الثاني مكون الاستماع والتحدث. إذن بالنسبة لرابط التحميل غتلقاو في الوصف، وكذلك جميع تجميعية فروض المرحلة الرابعة لمستوى الثاني ابتدائي. قبل ما نبدا كنتمنى حظ سعيد لجميع التلميذات والتلاميذ، وكذلك تحية عالية لجميع الأمهات والأباء. إذا غنبداو الأسئلة والأجوبة. بالنسبة للحكايات اللي عندكم هما كاين حكاية القطة تحب الورود، وكاين يعني حكاية الفأرات الثلاث. إذا غنبداو ونشوفوا الأسئلة والأجوبة على بركة الله. إذا السؤال الأول كيقول: ولون الجواب الصحيح. إذا غنقرا الجملة اللي عنده علاقة بالحكاية ونحدد فين هو الجواب الصحيح. بالنسبة قبل ما نبدا، بالنسبة لحكاية الفئران الثلاثة، يعني هي حكاية بسيطة. يعني كانت واحد الفئرات ديما، يعني ثلاث فأرات كانوا ديما كيسرقوا يعني الزيت من الجيران. واحد المره لقاو واحد الجره فيها قليل من الزيت، وما يتفقوا انهم يتعاونوا يعني باش يعني كل وحده تاخذ شويه ديال الزيت، يعني يسرقوا بالدور. يعني تاخذ الاولى، يعني تهبط الاولى الجره وتاخذ شويه، تمشي الثانيه، من بعد تبع الثانيه، من بعد مع الثالثه. ولكن هذوك الفئرات يعني طمعوا، قالت ليها الثالثه قالت هبطت الاولى ما تخلي لي والو، يعني الثانيه قالت هبطت الاولى ما تخلي لي والو، كذلك الثاني الاولى اشنو قالت بعدا؟ الاولى قالت يعني مشيت انا هبط ناخذ كلشي الزيت وما نخلي لهم والو. الثانيه شنو قالت بالك؟ كل وحده طمعات. الثانيه قالت من عاد هبط الاولى ما تخلي لي والو. الثالثه شنو قالت؟ هبطت الثانيه والاولى ما يخليو لي حتى حاجه. شنو قالوا؟ ما يقولوا عن هبطوا، ما يهبطوا في ثلاثه في دقه واحده، وما يعلقوا في هذيك الجره. هذا بالطمع ديالهم. هذا بالنسبه للفئرات الثلاث. اذا بالنسبه للفأرات الثلاث، بالنسبه يعني الحكايه الثانيه القطه تحب الورود، كانت يعني جو الضيوف، كانت طويله عامره بالاكل الى اخره، وكانت واحد المزهريه فيها الورود في الطبله. هذيك القطه كيعجبها الورد، يعني بغات تمشي غير فقط تشم هذيك الورده. من مشات بغات تشم الورده، ناضت واحد السيده من الطبله وهي تنزل عليها بالضرب. اذا وهذيك القطه تعصبات. اذا فهمت، بقات تقول لها مو، يعني باش تفهمها، لكن هذيك الاخرى ما فهمتهاش السيده وزات عليها بالضرب، ويترجع ليها هذيك القطه الضرب ديالها مع داك سميتو. هي طيح هذيك الماء ديال المزهريه، شعلت كثر هذيك القطه، واذا سميتو ويترجع ليها الضربه والدقه، خرجت المخالب ديالها وهي تهجم عليها. اذا يعني كانت هذيك السيده فهمت القطه، يعني ما قاستاش، ما يبقاش هادشي كامل في القضيه. اذا هنايا هادو هما الحكايات. اذا نبداو. ما الذي لفت انتباه القط؟ الطعام، المزهريه، الحلوى. هذه بالنسبه للقطه تحب الورود. اذا الذي لفت انتباه القط هو المزهريه. اذا هنايا نلونوا المزهريه، يعني المزهريه اللي فيها الورود. غنمشيو الجمله الثانيه: ماذا تسرق الفأرات الثلاث؟ اذا على حسب القصه ديال الفأرات الثلاث، هي واش كتسرق الجبن ولا السكر ولا الزيت؟ هي تسرق الزيت من الجرات، تسرق الزيت. عندنا كيف تصرف القط بعدما ضربته المرأة؟ هل تجاهل، يعني ما داهاش فيها، ولا رد لها الضربة، ولا هرب؟ ما هربش، ما تجاهلاش، بالعكس رد عليها الضربة لأنه تعصب، رد لها الضربة. إذا هذه بالنسبة القصة ديال أو الحكاية ديال القطة تحب الورود. الجملة الرابعة: لماذا سقطت الفأرات الثلاث داخل الجرة؟ واش بسبب طمعهن؟ بسبب عمق الجرة؟ بسبب ثقل الفأرات؟ لا، بالطبع ديالهم، بسبب الطمع ديالهم، لان كل وحده قالت انا اللي غناخذ الزيت كامل. اذا بسبب طمعهن. اذا نعلونوا هذه بسبب طمعهن. اذا سالينا السؤال الاول، ننتقلوا للسؤال الثاني. السؤال الثاني: اصل بخط او سهم. اذا عندنا هنايا هي حكايه القطه تحب الورود. غنحدوا العنوان، غنحدوا الشخصيات، غنحدوا المكان، وغنحدوا الزمن. بالنسبه للعنوان باين، العنوان هو القطة تحب الورود. الشخصيات شكون اللي كاين في الشخصيات في هذه الحكايه؟ كاين القط اللي هو، كاين الضيوف مع الاولاد ديالهم، يعني مجموعه ديال الضيوف، كاين السيده اللي ضربت القط، وكاينه عائشه البنت اللي هدنت القط. اذا هنايا الشخصيات هما هادو: القط، الضيوف مع اولادهم، السيده عائشه. المكان يعني
المكان هي الصالة، كانوا جالسين في الصالة في الطاولة، إذا المكان هو الصالة. الزمان في تلك اللحظة. إذا سالينا السؤال الثاني. إذا غنمشيو أكمل خريطة الحكاية. شنو هي خريطة الحكاية؟ هي حكاية فأرات ثلاث، غنحدو كل الشخصيات، غنحدو المكان وغنحدو الزمان. إذا الشخصيات راه عندنا ثلاثة الفأرات، إذا ثلاثة الفأرات، إذا غنكتبو الفأرات الثلاث. إذا غنكتبو الفأرات الثلاث هما الشخصيات الرئيسية اللي في الحكاية. المكان فين وقع؟ المكان هو هذيك جرة الزيت. إذا غنكتبو بالنسبة المكان هو جرة الزيت. بالنسبة الزمان هو الماضي، إذا الماضي، ونكتبو عبارة اللي كتدل على الزمان، إحدى المرات، إحدى المرات. إذا سالينا السؤال الثالث. ننتقل إلى السؤال الرابع. السؤال الرابع مطلوب منا أرتب أحداث حكاية الفأرات الثلاث. إذا كيفاش غنرتبوا هاد الأحداث؟ يعني انطلاقا من البداية، انطلاقا من بعد يعني التحول، من بعد الحل، من بعد النهاية. إذا أول حاجة كيفاش بدات الحكاية؟ الحكاية بدات أن يعني دائما كانت الفأرات يسرقن الزيت من الجيران. إذا عندنا من بعد، إذا من بعد الثاني أشنو وقع؟ لقاو واحد الجرة تحتوي على قليل من الزيت. من بعد شنو عملوا؟ اتفقوا انهم يتعاونوا باش يسرقوا هذيك الفتة ديال الزيت. من بعد شنو وقع؟ انها لم تفي، يعني حتى وحده، يعني متفقوا، يعني حتى وحده ما وفات بهذاك الاتفاق، وفي الاخر النهايه كلهم طاحوا في هذيك الجرة ديال الزيت. اذا عندنا اول حاجه الفأرات يسرقن الزيت من الجيران. ثاني حاجة لقاو واحد الجرة، هي الثانية، الجرة كانت تحتوي على قليل من الزيت. في الثالثة اشنو وقع؟ اتفاق، يعني اتفقوا على التعاون لانهم يبقاو ياخذ كل وحده بالدور، صابت الاولى والثانيه والثالثه. من بعد شنو وقع؟ لم ينتفي اي فأرة بوعدها، يعني حتى وحده، يعني بالطمع ديالهم حتى وحده يعني ما وفات بالوعد ديالها. وشنو وقع في النهايه؟ سقوط جميع الفأرات في الجرة. إذا غنعمل لكم يعني الترتيب. الفأرات يسرقن الزيت من الجيران، الجرة كانت تحتوي على القليل من الزيت، اتفاق الفأرات على التعاون، لم تفي أي فأرة بوعدها، سقوط جميع الفأرات في الجرة بسبب الطمع ديالهم. بهذا نكونوا سالينا تصحيح ديال الامتحان ديال الاستماع والتحدث. حظ سعيد للجميع.